يا هلا ومرحبا فيكم. قصتي اليوم من أغرب القصص، حبيت أني أضيفها لكم لأن لغاية في آخر الفيديو راح أقولها لكم هدفي من هذه القصة. خلونا نبتدي الآن عشان ما أحرق لكم الأحداث. بتاريخ 1999 تزوجت البنت ندى حورانية من رجل اسمه باسل الطنطاوي. هذه البنت من سوريا، انولدت عام 1982 وزوجها كان سوري الأصل لكن مهاجرين من زمن بعيد في أمريكا وكونوا لهم هناك ثروة، يعني ينحدر من عائلة غنية. طبعا كون إن باسل من أسرة متدينة ومسلمة أكيد يبون يخطبوا له بنت يعني من نفس العادات والثقافات ومن نفس البلد الأصلي لهم. وفعلا باسل من مواليد 1973 كان عمره وقتها 26 سنة وكان دكتور في إحدى المستشفيات المرموقة في أمريكا. تزوجوا وانتقلوا إلى أمريكا اللي هو باسل وكذلك زوجته ندى. ندى كانت مقيمة أصلا في سوريا. بعد ما انتقلوا هناك زاد شغل وكفاءة وخبرة هذا الرجل باسل وكون له ثروة من هذه المهنة، مهنة الطب، لأن هناك في أمريكا الطب يخلي الإنسان العادي ثري. ندى كانت شخصيتها جدا إيجابية، تحب الحياة لدرجة كبيرة وكانت دائما شغوفة وتحب إنها تكون في أجمل يعني حالاتها، تهتم بشكلها، تهتم بلبسها، خصوصا إنها يعني زوجها اشترى لها قصر، فبالتالي هي ساكنة في هذا القصر لازم يكون شكلها مهندم وكذلك ترتيب شعرها. وأيضا في هذه الأثناء استمرت سعادة ندى وجابت ولد في عام 2001 وسمته محمد، وبعدها بفترة جابت بنت سمتها آية، ومن ثم جابت الأخيرة وسمتها سارة مواليد 2008. كانت ندى طايرة من الفرح. شنو ناقصنها؟ فلوس عندها، قصر عندها، وكذلك الحب ملاقتنا مع زوجها. شايفة ان كل شيء صاير لها مثل الدهن، يعني الحياة ماشية مثل السمباتيك على قولتهم. ففرحانة وسعيدة ندى، حتى لدرجة لما كان عندها فراغ قالت حق زوجها لازم أنا أقوم أدرب في نادي رياضي حق يعني الأجسام اللياقة في إحدى النوادي الراقية المخملية في هذه المنطقة في الحي الراقي الثري اللي هي ساكنة فيه ندى. طبعا زوجها قال لها بدل ما تزهقين أكيد روحي وشوفي شنو هوايتك واستمري فيها، دعمها هنا. وفعلا قامت تروح وكانت حياتهم جدا جدا سعيدة ندى مع زوجها في هذه الفترة. باسل هنا لما قامت تجري الفلوس بين أياديه اشترى قصر كبير جدا يتراوح يعني مساحته 10,000 قدم مربع. وأيضا كان هذا القصر يقع في غابة جدا كبيرة وضخمة، هذه الغابة كلها خضراء. قصة فيها جميع الأحلام المستقبلية تتوفر في يوم وليلة. لكن سبحان الله السعادة ما تدوم، والدليل أن باسل هذا طمع بزيادة، يبي فلوس، قام يتحايل بالتأمينات للرعاية الصحية على الزباين اللي يجون هناك في العيادة. ما اكتفى بذلك، قام أيضا ياخذ الأدوية الحكومية المجانية ويقوم ويبيعها وياخذ ثمنها. يعني ما اكتفيت براتبك اللي يعني أعلى من 29,000 دولار في الشهر تروح تسوي هذا الشكل؟ ليش؟ المهم إن بعدها قدموا عليه شكوى عند الشرطة. بعد ما رقت أوراقه سووا له محاكمة وقالوا له يا أنك تقر بالذنب هذا اللي سويته اللي هو الاحتيال، أو أنك تظل ناكر وبعدها يتم سجنك، ممكن قد تطول سنوات السجن إلى 4. فهنا خاف وقال لا أنا بقر أني فعلا قمت واحتلت على الزباين وعلى الرعاية الصحية هناك. فبعدها على طول أول ما أقر
سحبوا منه رخصة مزاولة الطب، وكذلك غرموه بقيمة مالية قدرها 270 ألف دولار أمريكي. هنا باسل شاف روحه ضايع، ساكن في قصر فخم، لكن وظيفة الحين ما في، تمويل ما في، قام ما يعطي فلوس للبيت، شوي شوي قام النت يفصل، ما يقدر يسدد قيمته، الجوالات فواتيرها، كذلك أقساط سيارة زوجته. فهنا بدأت المشاكل تزيد مع باسل ومع زوجته ندى. باسل كان جدا عصبي في ذيك الفترة، وكان جدا يتضايق من أسلوب زوجته، يعني هو متضايق إنه خلاص ما راح يزاول مهنته، وأيضا زوجته اللي يشوفها ماشية بدون حجاب، تطلع وتجي، بناطلين ضيقة وغيرها. فقام هو شوي شوي يتهاوش ويتخاصم وياها، يبيها وسط هذا الإغراء ووسط هذا الحرية والحلم الأمريكي، يبيها تعيش الثقافة الإسلامية السورية داخل أمريكا. ما تقدر. المهم قامت هنا ندى وظلت استمرت على وضعها الحالي، إنه ما تبي تلبس حجاب، ما تبي تلتزم بالتقاليد والثقافات العربية. قام هنا في عيد اسمه عيد الحب عندهم، رماها من أعلى الدرج بسبب خلافات على أن عاداتها وتقاليدها كلها، رمتها عرض الحائط ومشت تبي يعني تصير أمريكية بأي حال من الأحوال. لما طاحت من الدرج على طول انصابت بأعراض جدا خطيرة، لا ما إن بنتها آية قامت واتصلت على البوليس أو الشرطة. هذا الكلام صار عام 2016، وبعدها جاوا هنا الإسعاف قدموا لها الرعاية اللازمة، ومن ثم على طول في لحظتها قدمت بلاغ اللي هي ندى على زوجها شكوى تعنيف، بما أن كل الأدلة واضحة، أصلا الإسعاف جايتها وكاتبة تقرير بحالتها. فبالتالي قاموا هنا الشرطة وأعطوا زوجها منع الاقتراب من عياله أو من زوجته مدة 2 وحطوا تقييد إلكتروني أو مثل اللي يسموه الحلقة الإلكترونية في رجله أو في يده، أي وقت بيقرب بس من بيتها يكون حالة عسير من الشرطة ويسجن. فبالتالي اضطر هنا يطلع من البيت اللي هو باسل، وكل مرة يوسط لها عيالها عشان يقدر يقابلها، لكن هنا الشرطة أيضا منعته إنه يقابل عياله لأن صارت الحضانة الندى. فهنا باسل خسر كل شيء، خسر وظيفته، خسر زوجته، خسر عياله، ما بقاله شيء في هذه الحياة. حلم وتبخر في الرياح، أيام معدودة من السعادة وراحت. لا تقولون هذه الله كاتبنها، لا صحيح الله يكتب في اللوح المحفوظ على كل إنسان شنو بيصير له، لكن أنت إنسان واعي مثقف وفاهم ودكتور، ليش تودي نفسك للتهلكة؟ أنت اللي خربت على روحك. على العموم بعدها قامت رفعت عليه ندى قضية طلاق، ومن هنا بدأ الحرب والعراك بين ندى وبين باسل. ندى كانت جدا تعبانة ومتضايقة من وجود زوجها ومراقبته لها، وكان دائما يهددها إنه يعني إذا استمرت في إجراءات الطلاق راح يسوي لها شيء مو زين في حقها. فكانت على طول تتجنبه وتخاف إنه يجيها أي يوم وأي وقت. وفي هذه الأثناء ندى شوي شافت حريتها، قامت تطلع وتجي وتتعرف على رجال وتسوي علاقة مع أحد الرجال. وهنا في شيوخ وفي رجال دين في أمريكا دائما ينصحوها، العرب أيضا اللي هناك يقولوا لها يا ندى يعني هدي شوي، ما بعد تنتهي إجراءات الطلاق. وهي ندى مستمرة على هذا الوضع، فرحانة وسعيدة بنشاطها وبحياتها اللي ما حد قاعد يراقبها أو يتحكم بحريتها. ندى فعلا ساكنة في هذا القصر، لكن شو الفايدة؟ الحين ما في فلوس، شلون أنا بدفع قيمة الضرائب؟ شلون أنا بدفع قيمة الكهرباء وغيرها؟ وتعرفون كل ما صار البيت أكبر وأكبر وأكبر يعني ياخذ مبلغ كبير جدا من المال بواسطة الفواتير وغيرها والضرائب. فقامت هنا ندى تبحث عن بيوت عقار تكون مناسبة لها ولعيالها عشان يعيشون فيها ويرتاحون وبدون أذى وملاحقة زوجها.
لكن باسل كان تعبان ومتضايق نفسيا، وكان يبي بس يعني ترجع لمة العيلة دون فايدة. وفي هذه الأثناء كان توصله المعلومات أول بأول عن زوجته ندى وعن تحركاتها وعن علاقتها مع الرجال. وفي عام 2017 بالتحديد تاريخ 21/8 أغسطس حصل شيء غريب جدا. اتصلت آية وهي مفجوعة وتصيح وتبكي للشرطة، تقول لهم الحقوني أنا أشوف أمي ما تتنفس. فقالوا لها على طول اعملوا لها تنفس صناعي لما يعني الإسعاف تقدر تجيكم وتنقذها. وفي هذه الأثناء وهم رايحين للقصر هذا فخم جدا عشان ينعشون المرأة، جاء طبيب دخل وهو مع البوليس، شافوا ان هذه ندى ممددة على الأرض، جثة هامدة وفعلا كانت ما تتنفس، وعيالها يتصارخون حواليها، وزوجها أيضا باسل كان واقف وحزين جدا خايف إنه يصير لها حاجة. على طول هنا الطبيب أول ما عاينها أعلن وفاتها في هذا الوقت، وخصوصا الساعة 6:30 الصباح. هنا الشرطة قاموا بواجبهم. في البداية كان الضابط متعودين على هالجرائم اللي تحصل بكثرة جدا في أمريكا، راح حط يده تحت راسها، ما شاف ولا نقطة ولا قطرة دم. بعدها قام يلاحظ شلون طاحت، شلون توفت هذه المرأة، خصوصا إن كان عمرها في عام 2017 35 سنة فقط. فهنا قالوا له إنها طاحت من أعلى النافذة في الدور الثالث، كانت النافذة كبيرة جدا، طاحت منها على الأرض أو على الممر هناك خلف البيت. قام هنا الشرطي يروح يفتش، صعد فوق، شاف فعلا كان في سلم، السلم هي صعد عليه عشان تنظف اللي هو النافذة، تنظف الزجاج يعني. فلما التفت شاف في الغرفة نفسها، هذه أصلا غرفة الضيوف لكن مستغلتنها ندى ومخلتنها كأنها غرفة ملابس. شاف سطل وفي أدوات تنظيف، وأيضا راح جهة النافذة شافها مفتوحة ولا شاف ولا قطرة دم. أيضا استغرب هنا الشرطي إن شلون هذه المرأة كانت طيحتها على ظهرها، ويعني كانت ممددة بشكل ما يتناسب مع طيحتها. الطيحة المفروض بتكون بشكل عشوائي من النافذة، ما راح تكون ممددة ومستلقية بشكل مرتب. وأيضا غير كذا الشرطي استغرب من المعاينة الأولية إن سطل الماء لما قالوا له إنها تدحرجت من السلم وطاحت، شاف إن سطل الماء يعني متعبي ولا قطرة ماء اندلعت أو انكبت من هذا السطل، يعني مستحيل هي قاعدة تتدحرج عشان بتطيح. أكيد السلم بيختل توازنه، أكيد السطل اللي موجود على السلم بينكب منه حتى لو قطرة. ما شاف ولا أثر للماء. وأيضا استغرب هنا الضابط من المعاينة الأولية إن موجود مساحيق تنظيف للبلاط وليس للنافذة، لأن كان موجود كلوركس وصابون ومطهرات وغيرها، لكن هي على كلامكم تبي تنظف زجاجة حقة النافذة. قام هنا يفتش ويشوف هل في دخول أو خروج غريب، فشاف الأماكن كلها يعني ما فيها اقتحام للمنزل لا في الدخول ولا في الخروج، وأيضا ما في سرقة داخل المنزل. فهنا من المعاينة الأولية حس هنا الضابط أن الطيحة هذه طيحة غير طبيعية، يعني أكيد أن أحد طيحها أو رماها، هذا من المعاينات الأولية، فمو متأكد الضابط. فقام هنا لما قاعد يطالع في هذا القصر شاف فيه كاميرات مراقبة موزعة على جميع البيت من الخلف ومن الأمام. فعلى طول لما التفت شاف زوج ندى باسل يعني قاعد يصيح ويبكي على زوجته ومنهار وجاثي على ركبته. وبعدها سأله، قال له لو سمحت الحين الكاميرات تشتغل؟ قال له للأسف ما تشتغل من أول ما أخذنا البيت. وجاو هنا فعلا الطب الشرعي أخذوا ندى عشان يسوون تشريح يعرفون شنو سبب الوفاة. فقاموا هنا الشرطة يستفسرون عن الكاميرا لما خلاص حسوا إنه ما في أمل، لكن
قالوا خلنا نحقق مع الأولاد ومع زوج الضحية ندى. باسل قال لهم أني أنا مو موجود، أنا كنت في ذا الوقت طالع وعند ناس معينين، وعطاهم الأوقات اللي كان مع هذول الأشخاص. أما بالنسبة للأولاد، آية قالت إنها جلست من النوم عشان تبي تروح المدرسة، وأمها دائما يعني تسوي لهم الفطار، ولما جلست تدور على أمها ما شافتها. صعدت فوق لأنها متعودة أمها تحط مكياجها وتلبس حق الدوام في الصباح الباكر من غرفة الملابس في الدور الثالث. لما صعدت لها ما شافتها، لكن شافت سطل وشافت سلم. استغربت لما طلت من النافذة، شافت المنظر اللي لا تحسد عليه، إن أمها ممددة جثة هامدة أسفل النافذة وبالذات على الأرض. فهنا خافت وجزعت وقامت تصرخ وتصيح، وجلس أخوها هنا وحاولت تنقذ أمها دون فايدة، وجاء أخوها نفس الشيء وحاول يسعف أمه دون فايدة. الشرطة هنا أخذت أقوال الأب وأخذت أقوال آية، راحت هنا حق الولد محمد. قال لهم محمد أنا كنت نايم وما كنت أدري عن الدنيا، فجأة سمعت صراخ أختي وجلست شنو فيه؟ قالت لي أمي ما تتنفس وشكلها طايحة من النافذة من الغرفة فوق وهي تنظف الزجاج. فقمت أنا وحاولت أني أسعفها واتصلنا عليكم. قال الضابط طيب إحنا الآن بنشوف نبحث عن أسباب الوفاة ولكل حادث حديث. راحوا الشرطة هنا تكلموا فيما بينهم، قالوا خلنا نتأكد من كاميرات المراقبة لعل وعسى إنها تعمل، مع إن باسل عطاهم كلمة أساسية إنها ما تعمل. فراحوا حق مصمم الداخلي للقصر هذا، توصلوا له عن طريق الشركة وقالوا له هل كاميرات المراقبة لهذا القصر تشتغل ولا عطلانة؟ قال لا تشتغل. قالوا له متأكد؟ قال ايوه تشتغل، لأني أنا مبرمجنها في ذاك الوقت قبل ما يتسلم البيت لأصحابه. فهنا الشرطة سألوه من وين نلاقي تسجيلات الكاميرا؟ قال لهم في الDVR في داخل البيت. راحوا هنا الشرطة واستأذنوا من هذا الرجل صاحب البيت باسل انهم يفتشون غرف البيت يدورون على الDVR، لكن لما فتشوا ما شافوه. فاتصلوا مرة ثانية بهذا المصمم وقالوا له وين تسجيلات الDVR؟ قال لهم في المكان الفلاني في الغرفة الفلانية. وفعلا لما راحوا لقوا اللي هو تسجيلات الكاميرا حق نفس اليوم 21 أغسطس تقريبا في الفجر، وأخذوا التسجيلات يشوفون هل فعلا ندى طاحت بدون قصد أو في أحد تعمد بإسقاطها. أول ما فرغوا كاميرات المراقبة شافوا أن للأسف الكاميرات ما تركز على الغرفة هذه اللي يسمونها باللغة الأجنبية الغرفة العلية اللي فوق، فبالتالي للأسف أن في أجزاء كثيرة ما راح يحضرونها أو ما راح يعني يتأكدون منها. لكن وبينما هم قاعدين يطالعون شنو في الكاميرات وخصوصا قبل إنهم ما يجون، أول شيء اكتشفوا إن ما حد دخل ولا حد طلع من هذا البيت، يعني باسل بريء. والدليل إن الكاميرات توضح موجودة وتوضح من الداخل ومن الطالع. إذن ندى وعيالها فقط اللي موجودين داخل هذا البيت. هذا الشيء اللي تأكدوا منه الشرطة. ثاني شيء شافوا أخيرا إنه تقريبا قبل ساعة أو ساعة ونص من سقوط هذه المرأة ندى كانت فعلا هي موجودة. كانوا يشوفون ظل أو خيالات يتخاصمون ندى مع أحد الرجال. مين هالرجل الله أعلم، وقاعد يتخاصم وياها، ومن بعدها اختفى هذا الظل. من ثم قاعدين هم يراقبون، شافوا إن في واحد يجر جسد ندى بالضبط، يجرها من المكان وبعدها يروح يرميها
من أعلى الشرفة ويركلها برجله. فعرفوا هنا من طريقة الركل أو رفس جثة ندى كان هذا الرجل أكيد أنه مش قصير، طويل، وأكيد أنه ضعيف. وأيضا شافوا أن هذه المرأة ندى لما طاحت كانت أوريدي ميتة، والدليل أن الكاميرا المراقبة كانت تصور 5 أقدام أعلى الأرض من جهة هذه النافذة اللي سقطت منها ندى. شافوا أن ندى طاحت فعلا من فوق، لكن بدون أي مقاومة، بدون ما تعمل حاجة، كأن طيحتها بدون حركة فعلية لها. فعرفوا هنا أن ندى أكيد توفت قبل ما تطيح من النافذة. قعدوا يركزون في كامل التفاصيل قبل الواقعة. شافوا شيء خطير، شافوا أن ندى بعد ما تم جرها وقذفها من أعلى النافذة، شافوا أن في أحد نظف المكان وبعدها جاب السلم وحطه مكانه قدام النافذة، يعني أسنده بشكل تمام، وقام وجاب السطل وأدوات المساحيق التنظيف وغيرها وحطها كما كانت. طبعا الكاميرا ما ضبطت هذا الرجل، ضبطت وهو يحط الأغراض وكذلك السلم، لكن شكل وجهه للأسف ما قدرت تضبطه. يعني هذا الشخص أكيد إنه قام بتنظيف وتغيير مسرح الجريمة بعد ما قذفها من برا النافذة. وشافوا أيضا شيء أغرب بعد من هذا كل اللي قلته لكم. شافوا أن في أحد بعد ما طاحت هذه ندى استقرت جثتها على الأرض تقريبا بعد 10 دقائق، شافوا أن لمبة أو الليت حقت الغرفة هذه يطفونها ويولعونها، يعني يروحون ويدخلون فيها يتأكدون ويطمئنون إن ما في شيء يعني يمكن يصيدونهم عليه، وكل شيء ماشي على الأصول وعلى ما يرام. لكن مين هذا اللي قام بهذه الفعلة والجريمة اللي يسوي هذا الفعل، خصوصا إن ندى ما عندها لا عداوات ولا مشاكل مع أحد؟ هنا الطب الشرعي خلص على إن هذه ندى توفت عن طريق قطعة قماش مبللة تم خنقها فيها بعد ما انضربت على راسها بقطعة حديد أو شيء جدا صلب. فقاموا يتحرون الحقائق ويدورون يبحثون، ما لقوا إلا واحد مشتبه فيه، لأن كاميرا المراقبة أوضحت ظلال رجل، وهذه الظلال كأنها تعود لجسم ولدها محمد. محمد كان عمره 16 سنة. راحوا على طول هنا الشرطة وقبضوا عليه وحققوا وياه، قالوا له قل لنا بالضبط، لأن كاميرات المراقبة طلعت واحد رجل وهو يقذفها ويطيحها عمدا من النافذة، وليس إنها سقطت والله بحركة عشوائية. فهو على طول انجلط مثل ما تقولون وتوتر، وقال صراحة أنا كنت نايم، بعدها جلست الصباح الساعة 6 وشفت أمي حاملة السطل وأدوات التنظيف إلى فوق، وطلبت مني يعني أركز السلم، رحت وياها وركزت السلم، بعدها تعبت، شفت أمي تطيح ما أسعفتها، خفت من هذا المنظر ورحت نمت لما أختي جلستني وخلتني أشوفها. قالوا له يعني أنت كنت موجود في هذا الوقت قدام أمك وكنت ماسك السلم، معناها أنك أنت الوحيد اللي موجود وياها في الغرفة، فالكاميرا ضبطتك أنت يا محمد. فهنا تغير أقواله، ساعة يقول نايم، ساعة يقول يسبح وجت أخته نادته، ساعة يقول إنه هد أمه وتركها وراح ينام، أقوال رايحة جاية. فهنا اعتمدوا الشرطة على أدلة ثانية، فقاموا وأخذوا أغراض أمه، مستنداتها، مشترياتها، كل تصرفاتها لحظة بلحظة حق أبوه. ومو بس كذا، كأنه يعني هو جاسوس موجود في البيت عشان يرضي أبوه ويوصل جميع أفعال أمه حتى لو كانت عادية. وما وقف عند هذا الحد، جميع جوالات هذه العائلة ومن ضمنهم المتوفية اللي هي ندى، شافوا إن فيه رسائل كثيرة واتصالات في نفس مقتل أو وفاة ندى اللي هو 21 أغسطس. كان فيه رسائل واتصالات من
محمد ولدها الساعة 4:30 حق أبوه على طول، كل اتصالات ما وقفت إلى المساء، وكانت هذه الاتصالات ما تتجاوز ثواني معدودة ويسكرون. وأيضا شافوا فيه رسائل من ضمنها إنه قاعد يقول حق أبوه عن أفعال أمه، يصور له. ماخذ هذا الولد محمد لقطة شاشة من محادثته مع أمه، كانت تقول له إن أبوه راح يسوي جرم كبير ويدخل فيه السجن، وكأنها تقصد إنه راح يفعل فيني شيء يعني سيء وضار. فهنا ماخذه اللقطة وراسلنها لأبوه. لكن هذا كله حطوه على جنب. الاتصالات هذه الكثيرة خلال هالأسابيع هذه بينه وبين أبوه وكأنه في أمر مهم. وأيضا وهو قال إنه جلس الساعة 6 وهو في الحقيقة ما جلس في هذا الوقت، لأن الخبير التقني اللي جاء أمام المحاكمة عطاهم تقرير مفصل عن وجود محمد في هذا اليوم، وكذلك أبراج الجوال حقه، ومن ضمنها أن محمد كان جالس بالضبط الساعة 4:30 الفجر. وأيضا كانت الاتصالات من قبل وفاة ندى حتى بعد وفاتها، وهو على طول اتصالات ورسائل مع أبوه. وأيضا راسل حق أبوه قبل 3 أسابيع صورة، هذه الصورة دليل مهم جدا على أنه هو السبب في وفاة أمه. الصورة هي لقطة ماخذنها للنافذة اللي سقطت فيها بعدين ندى قبل 3 أسابيع من وفاتها. ليش ملتقط هذه الصورة وراسلنها لأبوك؟ واضح إنه في الأمر إنه. وأيضا غير هذا كله، الخبير التقني قال إنه محمد كان يبحث في النت عن طريقة إزالة النافذة وخلعها، يعني فليش يبي يشيل النافذة ويخلعها؟ عشان يسهل له قذف أمه أثناء طيحتها. لكن كل هذا الأدلة والإثباتات حطوها على جنب. جت شهادة آية أخته بينها وبينه فقط 2 سنين، فبالتالي قعدت هنا آية تقول كل اللي كان في بيتهم. فقالت أثناء الشهادة أمام القاضية يعني، وأمام أخوها وأبوها كلهم كانوا موجودين في القاعة، تقول إن أبوها من شالوا رخصة العمل من عنده خلاص صار في حالة نفسية جدا صعبة، وبدأ هنا يتحكم في أمي ويتحكم في تصرفاتها، وبدأ يعنفها ويضربها، وكان بيتنا في حالة تطور من المشاكل. وكنت أشوف أخوي محمد وهو ياخذ قبل وفاة أمي بروتينات وغيرها عشان يبي يسوي عضل، لأنه لو تلاحظون إنه هو ضعيف جدا وجرمه أصغر من جرم أمه، فبالتالي شلون قام ورماها؟ لأنه مستعد قبلها ب2 على كلام أخته آية إنه راح نادي وسواله عضلات ولياقة. من أجل إيش؟ من أجل تخليص روح أمي. أما بالنسبة لتعنيف هذا الأب باسل، قالت إن من كثر ما شوفه يعنف أمي ويطقها ويضربها على أقل شيء، كنت أحسب إني إذا كبرت راح أبوي يسوي لي مثل ما كان يسوي في أمي. وأيضا قالت آية إن يوم من الأيام أبوها عنفها وصرخ عليها ليش إنها تكلم جدتها بالجوال. فشوفوا قد إيش لوين واصلين من هذه التعنيف. حاول باسل بشتى الطرق إنه يدافع عن ولده ويقول إنه بريء، ويحمل اللي هو الشرطة والضباط اللي حققوا مع ولده إنهم يعني يستخدمون العنصرية، كون إنه ينحدر من بلد ثقافي عربي مسلم عشان كذا يعاملونه بعنصرية ويتهجمون عليه. لكن هم قالوا كل التحقيقات موجودة بأشرطة فيديو تقدرون تشوفونها، وفعلا القاضية شافت التحقيقات مع الضباط، قالت ما في أي عنف، قاعد يستأذن منك بالكاميرا. بعدها رفع المحامي إن هذه الأشرطة ما يستخدمونها كدليل، الفيديوهات المراقبة اللي في القصر، عشان ما فيها أي تهمة بشكل صريح لمحمد. وأيضا قال المحامي لا شفتوا لا بصمات ولا DNA ولا مادة سامة، شلون هذه المرأة ماتت؟ فهنا طلع تقرير الطب الشرعي يخلص على أن هذه ندى توفت صحيح قبل سقوطها، لكن
توفت بضربة جدا قوية، الظاهر بحديد أو شيء قوي على رأسها، مما سبب لها نزيف داخلي. ومن بعدها قام هذا الشخص بخنقها لما توفت، وعلى طول رماها وهي أصلا متوفية. مستحيل ولا بأي حال من الأحوال إن ندى طاحت وهي كان يعني مغمى عليها أو عايشة أصلا. وظلوا هنا يروحون ويجون في المحاكمة حق هذا الولد اللي هو محمد لما قبضوا عليه كان في عام 2017 وكان عمره 16 سنة. ولأنه مو ثابتة عليه التهمة، كان في البداية يقول إنه نايم، بعدين رجع في أقواله وقال إنه ماسك السلم وفجأة طاحت أمه، معناها إنه قتل من الدرجة الثانية. فحطوه في الأحداث، ظل هناك 5 سنوات. ليش ظل هالفترة؟ لأنه طلع كورونا، عشان كذا توقفت محاكمته وقامت تطول إجراءات المراجعة حقت اللي هو محمد. كانت تطلع على بثوث، وغير كذا الأدلة أيضا ما كانت متوفرة بالشكل الكافي ودسم بشكل إنهم يحكمون عليه أو يطلعون تقرير مفصل إنه فعلا هو متأكدين تمام التأكيد إنه هو القاتل. فهنا الشرطة لما شافت هذه الأدلة الدامغة وشافت إنه ما في إلا هذا الولد محمد، قعدوا هنا يرافعون في المحاكم الدفاع والادعاء. وكذلك القاضية لما وصلوا بتاريخ 22 سبتمبر 2022، يعني ما صار عليها هذه المحاكمة غير أسبوعين، وطالعة عبر التلفزة ومنتشرة في جميع الأخبار. لما جات محاكمة محمد طلبوا منه أنه يصعد ويتكلم. قال محمد: أنا عمري الآن 21 سنة وأنا انسجنت 5 سنوات بريء، فبالتالي انسجنت على أبشع شيء سويته اللي هو قتل أمي، شلون أقتلها وأنا بريء؟ فهنا قالت له أنت مو بريء. وكان دائما محمد في هذا الوقت يقاطع اللي هو القاضية، وكان دائما يتكلم ويصيح ويسوي نفسه بريء. القاضية كانت دائما تصرخ وتقول له اهدأ، اسكت، خلنا نشوف واجبنا، يعني نسوي المحاكمة على أكمل وجه. محمد لما حس إنه واقع فيها قاعد ينحي منحى آخر: إنكم أنتوا تعملون معاي عنصرية لأني مسلم ولأني من الدول العربية الشرق الأوسطية، عشان كذا تعاملوني معاملة جدا قاسية. وطلب منهم إنهم يشيلون كلمة العادات والثقافة الإسلامية، أني أنا ما أستخدم هذا الأسلوب في التعامل مع الآخرين. فهنا القاضية وافقت وفعلا شالت كلمة الإسلام، وأنه هو مسؤول عن تصرفاته، ما لها دخل الدين الإسلامي. آية قامت وشهدت أيضا إن أمها كانت مرة خايفة من أبوهم، لدرجة إنها كانت تنام يمها على السرير هي وأختها، عشان أبوهم ما يقدر يسوي لها حاجة إذا شافها يمهم. لما جاء دار الضابط اللي راح وحقق وياهم وعاين الجثة، كل هذا مسرح الجريمة شافه. هنا جت شهادته وقال إن أصلا أنا استغربت، محمد ولدها ما كان يسعفها بالطريقة اللي إحنا نقول له عنها، يعني كان بارد جدا في إسعافها. وأيضا القاضية ما كانت تشوف محمد نهائيا يبدر عليه الندم، كان بس يبي يثبت إنه بريء وإنه ضحية وإنه ليش تعاملوني بعنصرية، بينما ما حد من الأهل وكذلك من الأصحاب والجيران وقفوا معاه، الكل ضده ما عدا واحد فقط اللي هو أبوه، هو الوحيد اللي دافع عنه. بعدها قام أبوه باسل وقال هذه كلها المحاكمة يعني الظالمة خلت ولدي قاتل ومجرم مع إنه ضحية. وأصلا ولده اللي هو محمد لو تشوفون خلفيته كان ولد جدا مثالي، كان ولد جدا ذكي، ما كان عليه بوادر أي عنف، فكان هنا يدافع عن ولده ويقول إنه ضحية. تعرفون إن آية قامت تشتم وتصارخ طوال المحاكمة، حتى إن الضباط كانوا يطلعوها من القاعة، قاعة المحكمة، ويهدونها إن لا تتكلم داخل القاعة عشان ما تخرب الجلسة. وكانت على طول تقول أهو القاتل وهو مو ضحية. وأنا أعترض لأن أبوها كان يقول إن هذه القضية سببت لي سلبا، أنا ويا عيالي حزينين على ولدي. فإيه اعترضت آية شلون أنا مو حزينة. لما خلصوا كلهم
من الكلام. حتى الادعاء العام قال أن محمد عبارة عن رجل ماهر في الخداع والكذب والادعاءات، أيضا ذكي يستخدم الحيلة في جميع تعابيره وجميع كلامه. فهنا حكمت عليه المحكمة بالسجن المؤبد مدة 35 سنة إلى 60 سنة، مع عدم إمكانية الإفراج المشروط إلا بعد 35 سنة، يعني سجن مؤبد. فهنا راحوا الشرطة على أن ممكن أبوه محرض. كانوا في شهود موجودين شهدوا أن باسل كان غير موجود في القصر وكان معاهم، وأيضا كان جميع الصور وأيضا المحادثات ما فيها شيء يحرض باسل على ولده بقتل أمه. ممكن أنه يقابل أبوه حرضه وجها لوجه، الله أعلم. آية قالت أن في خلال الفترة اللي قاعد ويانا محمد فيها كان دائما يعنفنا، وكان دائما يصارخ ويبينا نمشي مثل ما أهالينا وعائلاتنا تمشي في سوريا، ما يبي أن احنا يعني نزاول الحرية وغيرها. وكان خلال فترة تواجده في حضانة أمي كان يهرب. كان أخوي دائما يروح إلى أبوي أثناء ما هو قاعد ويانا، يعني كان يهرب ويروح لأبوه في العيادة. والغريب في الأمر أن محمد مسجل عنوانه في عيادة أبوه عند الشرطة، يعني ما حط عنوان بيتهم أو المكان اللي كان ساكن فيه مع أمه. معناها أنه يمكن كان يروح إلى أبوه على طول وكان في حضانته، لأن مثل ما قالت آية كان يهرب. كان باسل أبو محمد حزين جدا، يقول يعني ولدي تعبت جدا في تربيته وخليته من أفضل وأكفأ الأشخاص، يعني ساكنين في منطقة جدا آمنة، ساكنين في منطقة غنية، مو مقصر عنهم بشيء. حتى إن ولدي مدخلنا مدارس الأكاديمية الدولية الغربية عشان يكون تعليمه أفضل شيء، بدال ما يكون من أفضل الأشخاص ويرفع راسنا أنتوا جبتوه إلى الأحداث بعمر 16 سنة وما قدر إنه يعني يجيب درجات عليا ويكون مستقبله. لكن تعرفون التشتت الأسري ما صار عن طريق الطلاق. التشتت الأسري لهذه العيلة، عيلة باسل الطنطاوي، اتفككت بسبب موت الأم بهذه الطريقة. والدليل إن بنتهم آية آخر يوم في المحاكمة مثل ما قلت لكم قبل أسبوعين طلعت وقالت كلام والله عور قلبي. قالت الحمد لله إنه بيقبع بالسجن سنين طويلة، وحتى لو مات ما راح أحضر جنازته، والعكس صحيح راح أسوي احتفال كبير لأنه توفى. شوفوا لوين وصلت الأخت. وأيضا لما كانت تشهد بالشهادة ضد أخوها، لأن شهادتها كانت جدا مهمة أثناء توجيه التهم له، فلما كانت تشهد كان أخوها يصيح ويبكي لما كان يسمع كلامها. كان جدا متأثر أن أخته كانت تتكلم بهذا الطريقة وبهذا الأسلوب عليه. حتى في يوم المحاكمة طلعوا ناس من أهالي وأصدقاء وجيران، هذه ندى كانت محبوبة جدا، فطلعوا وقاموا يصارخون على الولد محمد وقالوا له إن شاء الله تقبع في السجن سنين طويلة. محمد راح يطلع من السجن تقريبا عام 2052 وعمره 51 سنة. تعرفون إنه سوى هذه الجريمة كلها بروحه، وتعرفون إن هذا الولد سوى هذه العملية كلها بعد عيد ميلاده بفترة بسيطة. شوفوا يعني لوين وصل الحقد ولوين وصلت الضغينة بأمي أفعل فيها كل هذا عشان أرضي أشخاص آخرين. طبعا أنتوا بتقولون أكيد أبوه محرض، ما في دليل على أن أبوه محرض. أكيد كان يرسل الأبوه واتصالات وصور، لكن ما في أي شيء يدل على أن أبوه قال له اقتل أمك. ولا زال محمد إلى يومكم هذا يقول أنا بريء ولا قمت بهذه الجريمة نهائيا. لكن الأدلة دامغة من الاتصالات، من الكاميرات المراقبة، وأيضا شهادة آية وغيرها. نصيحتي لكل أسرة، إذا اشتد بك الحال وصارت الأزمات المالية وأزمة الأمن جدا صعب عندكم في نفس المكان، لا تروحون دولة أنتم مو قدها. أمريكا بلد حريات، أمريكا بلد ما في شيء يخليك تمنع عيالك. شوفوا مساكين هذولا العيال
تفرقوا. يعني حتى لو طلع محمد من السجن مين راح يستقبله أصلا؟ والأب هو علاقته الآن مع عياله أو بناته متوترة. وأيضا الحضانة يرفضون المحكمة أنهم يسلمون البنت الأخيرة اللي هي سارة حق أبوها، فبالتالي يعني راح يتشتتون، راح تعيش مع عائلة ثانية أمريكية وتتعلم من عاداتهم وتقاليدهم. أوكي، الإسلام دين يسر وليس دين عسر. ما تبي تتحجب لا تجبرها، الدين ليس بالإكراه. طيب إذا أنت جبرتها وحجبتها راح تاخذ أجر وثواب على حجابها؟ لا، لأنها مجبرة. لازم من قناعة نفسها تتحجب، لازم تقوم بالأمور الدينية بنفسها. وهذه أمك، يعني ليست بنت صغيرة عشان تنصحها أو تفهمها. وفي الأخير راح ضحية، هو كان مثل الجاسوس حق أبوه في البيت، وعياله اللي كان خايف عليهم من عادات الغرب صار الحين ما يقدر حتى يقرب منهم. يعني لو ضالين في مكانكم وربيت عيالك على العادات والتقاليد اللي انت تبيها، مو أفضل من الحلم هذا اللي ماخذ مثل الريح اللي راح هباء منثورة بسرعة البرق؟ يعني ما مداهم يستعدون بالقصر والأموال هذه الطائلة إلا هووا ودمرت حياتهم في يوم وليلة. طبعا الصور وكذلك الفيديوهات مثل ما عودتكم راح أحطها على رابط الانستغرام وكذلك في سناب شات. راح أحط لكم بعد ندى تدرب المتدربات معاها على يعني تمارين الرياضية. هذه نهاية قصتنا لليوم. انتظر تعليقاتكم على الفيديو، لا تنسون تحطوا لي لايك واشتراك وتعليق على الفيديو.